خلصنا صلاة القيام يا اخي، بس الكرشة ما تستهبل، فبسوي اليوم شوربة طماط مع grilled cheese. والحين تقريبا الساعة 3:30، فما باقي غير ساعة وشوي. نبدا بشوربة الطماط. شيك لي على ال transition، boom. حط شوية اوريجانو، هذا نسيت اسمه، فلفل اسود، طماط معلب، فلفل حار، قص شوية من جبنة البرمجان، شوية ماي، زيت زيتون. واذا ما عندك كريمة بس تبغى يكون كريمي، عندي لك الحل: جيب توستة وقطع الاطراف. لا تنسى تملح، اديله. بسم الله. I like it. خله على صوب. جيب الاجبان اللي عندك في الثلاجه: جبنه شيدر، جبنه جوده برضو للطعم، بارميجانو ريجيانو برضو للطعم، وجبنه موزاريلا للمطه فقط، فلفل اسود، رشه ثوم، mix، شوية لبنه او روب، الجبن، كثر جبن وسكر على الجبن، زبده، ونزل transition ثاني. مجنون ولا مو؟ ووب. شيكني، افا بس. okay، بسم الله. ايه تريه. بسم الله. okay، يلا الحين نسير برا. لا. سير برا. صراحة combination خطير، اعطيه 8.6 من 10.